كيف حالك؟ الحمد لله. ايش بتسوي قاعدين؟ قاعدين بنلعب. عارفين عن حالك واحكي لي ليش. أنا طفلة ديما خالد أبو جبارة، إن النجاة الوحيدة من عائلتي. إن إحنا كل قصف بيتنا استشهد أبويا وأخواتي، وأنا الستة، وأنا وأمي ضايعين. سلام تحت الأنقاض. كم واحد استشهد من اخواتك؟ 6. وابوكي؟ 7. قصفوا بيتكم مباشر؟ قصفوا بيتنا، لا مش بس مباشر، مربع كامل. وظليت انت الناجية انت ووالدتك؟ طب وش بتحكي للعالم؟ باشا كان من الناس يقف معنا هيك في الحرب. احنا عين 19 في الحرب، وهينا كمان في العشر. يعني احنا زقنا، احنا ذهبنا نعيش في خيام بدل ما نعيش في دور، ونعيش يعني بنعيش في خيام. اشتقتي لهم لاهلك؟ كتير نفسي اروح ازور.